السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم أيها المشاهدين والمشاهدات الكرام، مرحبا بكم أيها المتتبعات والمتتبعات الأعزاء. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغيت الفيديو ديالي يلقاكم بالصحة والعافية إن شاء الله. بغيت نشارك معكم مجموعة ديال الموديلات 2024، مجموعة ديال القفاطن، مجموعة ديال التكاشط، موديلات رائعين، أرجو أن ينال إعجابكم. إذا عجبتكم ما تبخلوش علينا بالضغط على علامة اللايك. علامة اللايك ديالكم كتخلينا نقدموا لكم كل ما هو جديد. تحياتي للجميع، رمضان كريم، كل عام وأنتم بألف خير. يوم العالمي للمرأة، كنتمنى الصحة والعافية لكل امرأة مغربية وامرأة عربية والمرأة عالمية. تحياتي لكم، أرجو أن ينال الفيديو إعجابكم.